السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بك في هذا الجزء الثاني من برنامج دعونا نفهم جوجل ادسنس. طبعا في الحلقة الأولى من برنامج دعونا نفهم جوجل ادسنس تطرقت إلى مجموعة من القوانين والقواعد التي تهمك كناشر من أجل أن توضح لك الرؤية فيما يخص برنامج جوجل ادسنس. أنتم كثر من تفاعل مع الجزء الأول من برنامج دعونا نفهم جوجل ادسنس. هذه حلقة ثانية وجزء ثاني من برنامج دعونا نفهم جوجل ادسنس، وطبعا أشير إلى أنه توجد العديد من الحلقات الأخرى ضمن برنامج دعونا نفهم جوجل ادسنس، والذي يهم الناشرين العرب ويهم كذلك المبتدئين وكذلك الأشخاص الذين يرغبون في بناء مشروع ناجح ودائم على الانترنت بالاعتماد على شركة جوجل ادسنس. طبعا في الجزء الأول كما قلت تطرقت إلى مجموعة من القوانين ومجموعة من التوضيحات فيما يخص شركة جوجل ادسنس. يمكنك متابعة هذه الحلقة انطلاقا من الرابط الذي يظهر أسفل يعني في الديسكريبشن أو في الوصف، ستجد رابط للحلقة السابقة. في هذه الحلقة سنتطرق إلى كيف تتراسل مع شركة جوجل ادسنس. يمكن أن العنوان نوعا ما غريب، ولكنه في الحقيقة مهم، لأن مجموعة يعني من خلال ملاحظتي لمجموعة من الأصدقاء ومجموعة من الناشرين ومساعدتي كذلك للإخوان المتواجدين على الصفحة، وجدت أن هناك الكثير منكم لا يستطيع أن يتواصل مع شركة جوجل ادسنس بطريقة صحيحة. فالهدف من يعني من بناء قناة تواصل جيدة وصحيحة مع جوجل ادسنس، هذا يسهل على الشركة أولا فهم المشكل، يسهل على الشركة الإسراع في حل المشكل، وكذلك يعني في الأخير تبقى أنت المستفيد. فهناك من الإخوان من يقول لقد راسلت شركة جوجل ادسنس ولم تجيبني، لقد راسلت الدعم ولم يجيبني. فطبعا لم تجيبك لأسباب عدة، إما أن تعتبرك غير جدي فلا تجيبك، يمكن أن كذلك لم تفهم جيدا الخطوات التي قمت بها وبالتالي فلن تجيبك. المدراء عندهم الكثير من المشاكل التي يقومون بمعالجتها بشكل يومي، وبالتالي فالمدراء ليس له أو الموظفين ليس له عندهم وقت لكي يجلسوا ويتمعنون في كل كلمة ويحاولون فهم ما تريد إيصاله. يجب إما أن رسالتك هي واضحة أم غير واضحة. إذا كانت واضحة سنستكمل معك المراجعة، إذا لم تكن واضحة سيرسل لك إجابة واضحة وهي This is our final decision، أو لن يجيبك فقط. وإذا في كلتا الحالتين أنت الخاسر. إذا طبعا نفترض كما قلت ولا زلت أقول يعني كناشر قد تتعرض إلى بعض المشاكل، وترقب أنك ستتعرض إلى مشاكل. فلا يمكن أن تقول أنه لا يمكنني أو لا يمكن أن أرتكب أي خطأ مع شركة جوجل ادسنس. هناك أخطاء وقد ترتكب أخطاء، فعندما ترتكب خطأ قد تنزل عليك شركة جوجل ادسنس عقوبات. إذا نفترض على سبيل المثال أن قد تم حظر نطاق موقعك من الإعلانات، نفترض يعني هذه مشكلة تحصل مع العديد من الناشرين. فشركة جوجل ادسنس ستراسلك بالرسالة. إذا فور أن تتوصل بالرسالة، أول شيء مطلوب منك قبل أن تتراسل مع شركة جوجل ادسنس هي الفهم الجيد للمشكلة. إذا لم تفهم جيدا المشكلة لن تستطيع أن تقوم بالإجراءات الضرورية من أجل حل المشكل، وبالتالي فلا تحاول أن تقرأ فقط السطور، اقرأ كذلك ما بين السطور في رسائل جوجل ادسنس. ما أقصده من بين السطور أن شركة جوجل ادسنس قد ترسل لك رسالة، ولكن قد يكون لها معاني أخرى يجب عليك أن تنتبه إليها. لهذا إذا استطعت أن تفهم الرسالة لوحدك هذا أمر جيد. أما إذا لم تستطع فهم الرسالة جيدا لوحدك، إما استعن بصديق أو قم كذلك بطرح الرسالة في منتديات جوجل ادسنس. جوجل ادسنس لديها منتديات دعم. اكتب فقط في جوجل ادسنس فورم، ستجد أن هناك منتديات من جوجل خاصة دعم جوجل. اطرح رسالتك هنا، اطلب من المشرفين والأعضاء شرح الرسالة. بعد أن تفهم جيدا المشكل آنذاك يعني تشرع في الإجراءات. طبعا
جوجل ادسنس ستطلب منك فقط حذف المشكل الذي سبب في حظر النطاق او الذي سبب في تطبيق عقوبات. وطبعا اذا قمت بهذه العمليه ورسلت جوجل ادسنس بالطريقه الصحيحه التي ساتطرق اليها ستحل المشكله. ولكن المشكله الاكبر هي انه ليس مطلوب عليك ليس فقط ان تقوم بحذف المشكله، وانما كذلك او الخطا، حذف الخطا وليس المشكله، حذف الخطا. فعندما تحذف الخطا من موقعك يجب ان تحذف كذلك الاخطاء المشابهه له او الاخطاء الاخرى التي قد تكون او قد لم تنتبه اليها. ففي كلتا الحالتين لا يجب عليك الاهتمام فقط بمصدر المشكله او المصدر الذي سبب لك المشكله، وانما يجب عليك كذلك الاهتمام بالاخطاء الاخرى التي قد تكون كذلك مسببه لمشاكل اخرى في المستقبل. لان جوجل ادسنس اذا تراكمت اخطاؤه واذا تراكمت اخطاؤك في فترات زمنيه قليله سيتسبب هذا في طردك من شركه جوجل ادسنس. لهذا يجب عليك دائما عندما تتوصل برساله من شركه جوجل ادسنس ان تهتم بالخطا وكذلك بمراجعه الموقع ككل من اخطاء اخرى قد تكون او قد تسبب لك في مشاكل اخرى مع شركه جوجل ادسنس. اذا طبعا الان قمت بحذف جميع المخالفات من موقعك وانت الان جاهز لمراسله الدعم. طبعا مراسله الدعم يجب ان ننتبه الى اشياء مهمه. طرق مراسلة الدعم هي مختلفة على حسب المشكل، هي مختلفة ولك أن تبحث، هي مختلفة، ولكن الطريقة الموحدة والتي أستخدمها شخصيا، طبعا أنا تحدثت عن تجربتي الخاصة، هي عن طريق الإيميل. بالنسبة للدعم باللغة العربية تجربتي مع الدعم باللغة العربية فاشلة. لماذا؟ لأنني عندما كنت أراسلهم أستغرق وقت طويل من أجل أن يجيبونني، وفي بعض الحالات لا يجيبونني، هذه مشكلة. فطبعا لا أعرف كيف ولما، يمكن لأن المدراء في الدعم العربي هم قلة مقارنة مع الدعم الأجنبي، لهذا نجد من مثل هذه المشاكل. وأتمنى من صميم القلب أن يتم إصلاح هذا المشكل، أو يعني كما قلت يمكن المشكلة في العدد. بالنسبة للدعم الأجنبي تجربتي ناجحة، فالإجابة على السؤال كانت تتم بسرعة، وحل المشاكل كانت تتم بسرعة. طبعا عن طريق هذا الإيميل كنت أراسلهم دائما، وأراسلهم ولا زلت أراسلهم عبر هذا الإيميل الذي تشاهده أمامي. فطبعا الآن سنتطرق إلى الهيكل العام للرسالة، كيف يجب أن تكون الرسالة التي ترسلها إلى مدراء شركة جوجل ادسنس. فرسالتك يجب أن تكون ملخصة واضحة ومحددة فقط. ما أقصده بأن تكون ملخصة أنه لا يجب عليك أن تتطرق إلى التفاصيل، كثرة التفاصيل، لأن التفاصيل هم يعرفونها ويمكنهم أن يراجعوا موقعك. نفترض على سبيل المثال توصلت برسالة من جوجل ادسنس لقد تم حظر إظهار الإعلانات في موقعك بسبب تطرقك إلى موضوع في هذا الرابط. أوكي؟ نطلب منك حذف المخالفة وحذف جميع المخالفات المتواجدة في موقعك. إذا هذه الرسالة التي توصلت بها. إذا الإجابة إذا بعد حذف المخالفة والمخالفات، الرسالة التي يجب أن ترسلها لهم يجب أن تكون واضحة. سلام، هاي، أوكي، هاي. لقد طبعا نحن نتحدث مع الدعم الأجنبي الآن. فلقد بعد توصلنا برسالتكم يمكن أن تضيف التاريخ، رسالتكم لقد قمنا بمراجعة الموقع وحذفنا جميع المخالفة وجميع المخالفات المتواجدة في موقع تكتب اسم موقعك، ونتمنى أن لا يتكرر نفس المشكل. نقطة، خلاص، ملخصة. لا تخبرهم. هناك من يكتب رسالة يذكر فيها جميع الخطوات التي قام بها ولا. نقطة ثانية، هناك بعض الأشخاص عندما يتوصلون بالرسالة نفترض أنه يجيبوهم ويرسل لهم رسالة، لا لقد قمت بذلك، لم أنتبه. لا، إذا عندك الحق في رسالة واحدة أو رسالتين. إذا ضيعت تلك الفرصة لن تجيبك جوجل ادسنس مرة أخرى. إذا عندما تتوصل بالرسالة لا تجيبهم، لا تحاول أن تقنعهم. مثلا تطرقت إلى موضوع أنت تعتبره أنه غير مخالف، جوجل ادسنس تعتبره مخالف وتجيبهم، لا إن ذلك الموضوع غير مخالف لأنه أنا فقط تطرق. لا تقوم بهذا الخطأ. رسلوا قالوا لك احذف فقط، لا تحاول أن تقنعهم بشيء، لن يقتنعوا بشيء. أوكي؟ لا تحاول. أخبرك احذف خلاص. عندما ترسل لهم الرسالة لقد قمت بحذف، خلاص. يعني لا ترسل لهم إن الموضوع كان وبعد ذلك سأحذفه
أستخدمه، أو لن أعتقد أن الموضوع غير مخالف، إن لقد ارتكبتم فقط خطأ. هذه الأمور لن تقتنع بها جوجل أدسنس. إذا ارتكبتها فقد ضيعت عليك فرصة مراسلتهم، لأن جوجل أدسنس عندما تراسل بالمشكلة تنتظر منك استجابة، وهذه الاستجابة تكون لمرة أو لمرتين. إذا راسلتهم برسالة تحاول أن تقنعهم بأن المشكلة غير موجودة في الموقع أو أن سوء فهم، جوجل أدسنس ستضيع عليك فقط فرصة. ستجيبك إن هذا قرارنا هو قرار نهائي، أو لن تجيبه. فإذا أخبرتك بمشكل قم بحله فقط، لا تحاول أن تتفلسف. للأسف. إذا الرسالة ملخصة واضحة، يجب أن تكون رسالتك واضحة كما قلت. فمن خلال المثال الذي أعطيتك إجابة على الرسالة واضحة، لقد توصلت بمشكل، قمت بحذف المخالفة والمخالفات الأخرى المشابهة للمخالفة المتواجدة في موقعي. خلاص، رسالة واضحة ودقيقة. أنت حددت المشكل، يعني لم تتحدث في العام، وحددت المشكل. الرسالة التي توصلت بها حذفت المشكل طبعا راه المشكل هما يعرفونه، ما دام ان في قاعده بياناتهم راه متواجد الرابط. لقد قمت بحذف المشكل. المدير ماذا سيقوم؟ يعني عندما اقول محدده سيبلي، راه يعني انه سيراجع فقط ذلك الرابط الذي وجدوا فيه المخالفه، راه لن يراجع الروابط الاخرى. الروابط الاخرى سيراجعها في المستقبل، واذا تكرر نفس المشكل في المستقبل ووجدوا نفس المخالفه في المستقبل في اوقات او في فترات زمنيه قليلة أو قصيرة عفوا، فآنذاك سيتم تطبيق بعض العقوبات النهائية، طردك من جوجل أدسنس. إذا أتمنى من صميم القلب أن تكون هذه الحلقة قد استفدتم منها، وقد حاولت أن تشكلوا منظور عام حول كيف يجب عليك أن تراسل جوجل أدسنس. ونقطة أخرى قبل أن أنسى، أن رسالتك كذلك يجب أن تكون سيريس، جدية. الرسالة جدية. الرسالة الجدية تكون أولا عن طريق كما هاي لقد قمنا، يعني الشخص يظهر أنه جدي. أوكي، فرسائل غير جدية ليس عندي مثال الآن، ولكن هناك بعض الرسائل المكتوبة بطريقة هاوي. أتمنى أنه سبق لك وقرأت رسالة إدارية. الرسائل الإدارية تكون جدية، تكون صارمة. هكذا يجب أن تكتب إجابتك بالنسبة لجوجل أدسنس. يجب أن تكون جدية وصارمة، نقطة، وضوح، كلمات، أن تقتني كلماتك بشكل جيد. وعندما أقول الكتابة باللغة الإنجليزية، إذا كنت ضعيف في اللغة الإنجليزية شخص آخر يكتب لك باللغة الإنجليزية، لا تكتب أنت باللغة الإنجليزية، لأنه إذا كانت عندك كثرة الأخطاء في الرسالة تعتبر هذه الرسالة غير جدية، غير صارمة، فالمدراء لا يتفاعلون معها. لهذا حاول أن تطلب من شخص آخر أن يكتب لك الإجابة. إذا كانت هذه أو كان هذا هو الجزء الثاني من برنامج جوجل أدسنس حول مراسلة شركة جوجل أدسنس. طبعا هناك لا زالت هناك أجزاء أخرى، ولا زالت هناك مواضيع أخرى وأخطاء أخرى يرتكبها الناشرين العرب للأسف. أتمنى من صميم القلب إذا استفدت من الموضوع اليوم لا تنسى أن تنقر على لايك، لا تكونوا بخلاء.